جند الأردن آنذاك هم جند الله وخاصته. فالله الله إذن بحسن التوبة والإياب. استعينوا بالله واصبروا وكونوا خير سلف لخير خلف. ألظوا بياء الله، احتموا بحماه، التفوا حول كبرائكم، إنما البركة مع الأكابر. لا تصدروا إلا عن رأي العلماء الربانيين وإن قلوا. اجتمعوا على قلب رجل واحد. كرامتنا في ديننا، وبقاؤنا في ألفتنا وعدالتنا.